السلام عليكم اخوان، شين جديده ان شاء الله. في هاد لاشين غنحاول نبارطاجي معكم داكشي اللي فهمت، داكشي يعني بطريقه بسيطه كيف ما فهمتها، يعني بالدارجه بابسط يعني ابسط الوسائل اللي غنوصل لكم بها ان شاء الله. نبداو على بركه الله. لو موديل ديال لو بيجي دو تريزور نحاولوا نركزوا على لو براتيك اكثر من لو تيوريك. نبداو على بركه الله. عندنا لا بريزونطاسيون. Le budget de trésorerie regroupe toutes les informations financières fournies par les autres budgets de l'entreprise. هنا سهلة باينة. Le budget de trésorerie كيجيب لنا كاع دوك les informations financières اللي جبناهم من دوك les autres budgets de l'entreprise اللي غنشوفو هادشي من بعد ان شاء الله في البراتيك. الا فهمتي البراتيك مزيان كيبقى يجيك هادشي ساهل. هادشي يعني خصك غير واحد شوية د لا فورميلاسيون هكدا كتجيب النقطة ديالك. عندك البيرم، يعني هاد لو بيجي تريزوري شنو كنديرو بيه، علاش كيصلح. عقلوا معايا على ثلاثة، عقلوا معايا على il permet de prévoir le besoin de financement à court terme مثلا، de déterminer le niveau de liquidité nécessaire à l'entreprise en fonction de ses objectifs. يعني دوك les objectifs اللي عند الشركة كيحاول واحد يحدد لا liquidité ديالها في الشركة، يعني المادة اللي عندها في الشركة، الفلوس اللي عندها في الشركة هي لا liquidité. نمشيو مثلا نتفقوا على جوج ولا نزيدو كاع شي وحده دو بروندر لي ديسيزيون اون ماتيير فينونسيير. صافي، هادو ثلاثه ساهلين باينين. عندك لو بيدجي دو تريزوري جينيرالمون établi mois par mois ou une période de 6 mois à 12 mois. هاد لو بيدجي دو تريزوري كنديروه سوا من شهر لشهر، سوا une période de يعني سوا مونسيوالمون ولا تريمستريالمون ولا سيمستريالمون ولا شنو على حساب لونتربريز. عندنا هنا il comprend 3 grandes parts. هاد لو بيجي حنا دابا بدينا كندخلو للدرس، بدينا كندخلو لو كور، بدينا كندخلو لداخل الموديل. هنا عندنا لو بيجي دو تريزوري فيه ثلاثه د الحوايج، داكشي اللي كنخرجو فيه ثلاثه د الحوايج. فيه لي زونكيسمون، فيه لي ديكيسمون، وفيه لي سولد. صافي، لي soldes du mois et soldes cumulés à la fin de chaque mois. هذا غنشوفو سوا. دابا الدراري شوفوا معايا لي زونكيسمون. هادو لي زونكيسمون عندنا هنا il s'agit des flux financiers entrants ou des entrées de fonds en trésorerie prévues pendant la période considérée. هنا شنو هما؟ المهم اون بريف باش بلا ما نبقاو نكثرو بحال لي شي الاخرين. اون بريف لونكيسمون هو داكشي اللي كيدخل للشركة. شوف، كاين اونكيسمون وكاين ديكيسمون. لونكيسمون داكشي اللي كيدخل للشركة، ديكيسمون داكشي اللي كيخرج من الشركة. فهمتوني؟ هاد لونكيسمون من كيجي؟ لونكيسمون provient des règlements à échéance des créances, les effets de commerce encaissés ou négociés. يعني les règlements دوك l'échéance des créances اللي عند les clients ديالنا، les effets de commerce encaissés ou négociés يعني دوك les effets de commerce اللي كيكونوا ديجا عطاهم لنا les clients. المهم les effets de commerce وداكشي اللي كنا قرينا في première année. عندك les ventes ou des recettes encaissées. هاد لي فونت و هاد لي روسيت هادي غتبقاو تشوفوها بزاف في لي زيكزارسيس. اون كونطون اون اسبيس، المهم هادشي باين تتقراو لو كور من بعد. دي كونكور بانكير ايفونتويل، هادي ساهية. ولا دي زومبران اوبتونو auprès d'un organisme financier. الهضرة هادي راه فهمتي غير زايدة، يعني دي زومبران اوبتونو يعني واحد القرض كنا خدينه. هادشي دخل يعني هاد اللي عندنا هنايا ولا هاي انا باقا تدها، هادو هما اللي كندخلو منهم فلوس الشركة. سوا كنبيعو شي حاجة، عندنا كريدي عند شي كليون، عندنا اونبران يعني كريدي جبناه من بنكة، دي زورغانيزم فينونسي زعما. المهم تسمى دي زورغانيزم فينونسي هما دوك من كيجيبو الفلوس القروض. وعندنا لي ديكيسمون. لي ديكيسمون الاخوان، لي ديكيسمون هو داكشي اللي كيخرج من الشركة، داكشي اللي كيخرج من الشركة. يعني ils sont constitués par les flux financiers sortants
prévu pendant la période, c'est-à-dire des paiements. C'est-à-dire des paiements. هنايا وضحوا لنا c'est-à-dire des paiements. داكشي اللي خلصنا، داكشي اللي خرج من الشركة. ديكيسمون. عندك شوية الفلوس مبقاش عندك داك شوية الفلوس كيتسمى ديكيسمون. هاد الديكيسمون تا هو كيجي من لي زاشا دي بيون دي سيرفيس بايي، ما كيهمناش اون كونطون، المهم اي حاجه خرجنا فيها الفلوس، هادشي كامل غير زيد عقلو على شي حاجه كنخرجو منها الفلوس. نتا اللوجيك ديالك خلصنا لي صالير راه باينه ديكيسمون الدراري، رومبورسمون دومبران راه ديكيسمون، تي في خلصنا، هادشي كامل ديكيسمون، هادشي باين، هادشي باين، هادشي ماشي هو اللي غيغلبكم الدراري. عندنا il est possible de distinguer les opérations d'exploitation et exploitation les opérations d'investissement de باينين. المهم غنمشيو دابا لو سولد. مهم اخوان لي سولد، عندنا لي سولد، شوف لي سولد وهادشي تا هو ما يخلعكمش هاد لو براتيك، هنا فيها نبداو ندخلو في لو براتيك شويه. عندنا لي سولد، لا ديفيرونس entre les encaissements et les décaissements. La différence entre les encaissements et les décaissements. لو سولد هو داكشي اللي كيبقى عندنا من الاخر، هو داكشي اللي كيبقى عندنا، فهمتوا؟ يعني خرجتي معاك 100 درهم، شريتي جو سي با شنو شريتي، مثلا شريتي خلصتي ترونسبور ايتترا. لي ديكيسمون هو داك شريتي وخلصتي ترونسبور، لي زونكيسمون هو من جاتك ديك 100 درهم، لو سولد هو ديك 100 درهم شحال خسرتي منها، هذاك هو لو سولد، صافي باين هادي. ان تريزوري بوزيتيف و اكسيدونتير، ان تريزوري نيجاتيف سي ديفيسيتير. ها كيخرج لكم ان تريزوري بوزيتيف، يعني داكشي لو سولد اللي كيخرج بوزيتيف راه باين هنا اكسيدون، بوزيتيف اكسيدون هادي باينه ما تزيدوش تفكروا فيها، بوزيتيف اكسيدون. عندنا نهار كيخرج نيجاتيف ديفيسيتير، صافي باينه هادي. عندك il est possible de cumuler les situations mensuelles afin de faire apparaître le solde cumulé de trésorerie à la fin de chaque mois. C'est باينه. المهم غنمشيو دابا لو طابلو ديالي باش ما نضيعوش الوقت. المهم لو بودجي دو تريزوري، هادي هي لا بريزونطاسيون ديالو باين، يعني هادي شنو فيها؟ لي زونكيسمون اللي قرينا اللي شفنا، لي فون سون كونطون، كاين لي زونكيسمون دي في، المهم داكشي كامل لي زونكيسمون دي فونت، كاين دي زيكزامبل دونكيسمون واحد اخرين كيكونوا شي مرات، يعني بحال مثلا نوفيل امبران يعني خدينا من لا بونك، ولا دي زابور دي اسوسيي، ولا المهم هادو كيكونوا من جداد. كاين عندنا ثاني لي ديكيسمون كنديرو هنا لو توتال هنايا كنديرو لي ديكيسمون زاشا اون كونطون، المهم هادشي كامل غنشوفو سوا في شي تمرين. يعني هادو هما لي ديكيسمون ولا داكشي اللي خرجنا ياك، صافي في الاخر كنجمعو لو توتال هنايا، هذا ناقص هذا كيعطينا لو سولد. المهم هادشي كامل غنشوفو في شي تمرين من بعد. المهم دابا كنحاول نشرح لكم لو تيوريك من الفوق، يعني باش غيبدا يبان لكم لو موديل غيبقى يبان لكم، فهمتوا؟ يعني غنشرح لكم هاد لو برينسيپ، يعني فهمتوا الدراري داكشي غير من الفوق، واللي بقى كلشي غنشوفو في لي زيكزارسيس. ما تنساوش تابوناو في لاشين، تشجعوني وتلايكيو لا فيديو، تبارطاجيوها مع لو ماكس. الدراري بغيت يكون عندكم داك لو برينسيپ ديال جابخون جو بارطاج.